Hello les amis، مرحبا بكم في واحد ال concept اللي غادي نشوفوه، d'accord؟ متلازمة مطيشه اللي كاينه في البورصة ديال كازا، d'accord؟ ولا كاينه في كاع les bourses internationales، d'accord؟ Mais غادي تكونوا déjà طحتوا فيها parfois الا كنتو يلاه بادين في la bourse وشداتكم ديك ال euphorie ديال انه خاصني ندخل ديك الساعة نقدر نزقل شي حاجه، normale، d'accord؟ داخله فيها شوية ديال la culture ديالنا حنايا في المغرب، بزاف ديال الحوايج، ولكن غنشوفوا غتقدروا تفهموها من هاد citation، d'accord؟ ولا هاد لا. Donc في البورصة بحال الحياه، اللي كيبان لك رخيص ماشي بالضرورة ربح، واللي كيبان غالي ماشي بالضرورة خساره، d'accord؟ القيمة كتبان في المحتوى ماشي في الثمن، OK؟ المحتوى هنايا نقدروا نعنيو به هو analyse، التحليل اللي كنديرو ديال l'action، ديال الشركه، technique، fondamental ديالها قبل ما نشري، d'accord؟ OK، so ملي البورصة كتولي بحال السوق. Donc البورصة généralement كنعرفوا ان هي واحد البلاصة ديال الاستثمار، ديال l'investissement، ديال l'analyse، خاصك تحلل الارقام، les chiffres، la société، le secteur ديالها، بزاف ديال الحوايج، d'accord؟ ولكن بزاف ديال المغاربه، و surtout dernièrement، لانه ولاو بزاف ديال les personnes physiques، يعني اشخاص ذاتيين بحالي وبحالك، داخلين للبورصه، d'accord؟ ولات واحد الظاهرة ديال السوق الاسبوعي، d'accord؟ ديما كدوي على le prix ديال l'action هو الاول، d'accord؟ كنشوف حتى في les commentaires كاين اللي كيسول ليا على le prix، كيقول لي analyser ليا small caps، d'accord؟ Parfois و même temps كيقول لي وا prix غالي ديال هاد l'action، prix هذا رخيص نقدر ندخل فيه. وهذا الشيء كيقدر يبان لك زعما logique، surtout الا كان مثلا عندك واحد ال capital صغير، يقدر يبان لك logique. ولكن الا كان عندك capital كبير وعندك مازال كتمشي بهذا نفس ال mentalité، راه كاين مشكل، وهنا غادي نشوفوا علاش، d'accord؟ وديما كيبقى يسول مثلا شحال وصلت l'action اليوم، شحال وصلت لا غد ليه، et cetera، وكيولي يحكم عليه بحال سوق ديال مطيشه، d'accord؟ Généralement كيولي عاجبهم انه حاجة رخيصة يشريها، شي حاجة غالية كيقول لك بعد منها. Donc هنا جات متلازمة ديال الطماطم البورصويه، d'accord؟ Terme في شكل. Donc شنو هي المتلازمه؟ هي généralement واحد ال mentalité، d'accord؟ اللي كتخلي انه انا ك investisseur، كمستثمر، كنبقى نخلط ما بين الثمن ديال السهم والقيمة ديال الشركه. Donc généralement كيشوف مثلا السهم ب 30 درهم كيقول زوين، d'accord؟ ولكن يشوف 2000 درهم كيقول لا غالي. هاد comparaison كنشوف هذا حتى مع جيت كونتراكتور و TGCC اللي فيها هاد المتلازم، d'accord؟ Mais généralement السهم ما كيعني والو، الثمن ديال السهم ما كيعنيش بداك الدرجة انه الا شتيه دار 800 درهم وشتي 2000 درهم راه غيعني لك شي حاجه. Non، راه السهم يقدر يكون رخيص، ياك؟ زعما راه الشركة généralement ما فهمتي la santé financière ديالها ما مزياناش، d'accord؟ والغالي يقدر يكون واحد الشركة qui est solide، et cetera. وعاوتاني le vice versa، يعني يقدر يكون العكس. هادشي كامل ما كيعني والو. داكشي علاش l'analyse والثمن ديال السهم راه ما كيعنيش واش الشركة 100% مزيانه ولا لا، d'accord؟ Donc هذه هي généralement التعريف. Donc كيحكم على انه كيقول 1000 درهم بزاف، d'accord؟ وملي كيشوف واحد le prix طايح، surtout كنشوفوها دابا مع داك اللي نقدو نسميوهم حنايا في البورصة ديال كازا penny stocks، الاسهم ديال ديتا هولدينغ، الضحى، ميد بيبر، هادو كاملين كينقدو بزاف ديال الناس كيدخلوا ليهم بلا ما يسول، d'accord؟ ما كيشوف لا les rapports financiers، لا الارباح ديال الشركه، لا الديون، لا حتى حاجه. كيسمع في القهوه، كيسمع في les groupes فيسبوك، داخل شي groupe واتساب، شي واحد كيقول لهم راه هذا مزيان، راه غادي يطلع، بحال هو مايكل بوري. ومايكل بوري جابها وقيلا مرة واحدة في 20 عام، لان كل عام كيقول لك غادي تكون bulle، غادي تكون bulle، غادي تكون bulle، وغادي يكون crash boursier، crash boursier. هادشي مور 2008 وما مازال ما وقعش. ولكن dernièrement سد البيرو ديالو، d'accord؟ Mais les parts ديالو plus، ماشي حتى البيرو ديالو généralement. وهنا القرار ديالك ما كيكونش généralement بالعقل، d'accord؟ يعني ما كتكونش une analyse، كتكون غير بالعاطفه. Parfois كتشوف انت الشركة بزاف، مثلا كتقدر تكون دايز وكيبانوا لك les chantiers بزاف ديال TGCC، كتقول لا، خاصني نشري TGC. هادشي ما كيعنيش ان TGCC ما مزويناش، بالعكس، TGCC راه كت performer مزيان. راه يلاه الا شفتوا les vidéos ديال les IPO اللي حطيت، غتشوفوا ان TGC اللي دخل من l'introduction ولا من l'IPO، راه من les actions اللي performات وقيلا شي 300% ولا 200%، يعني راك رابح وفوت رابح، d'accord. ولكن ملي تقدر كتكون في le marché secondaire، يعني مورا l'IPO، كتقدر تبقى دير des erreurs بحال هكا بالعاطفه وماشي بالعقل. Donc السوق المغربية ديال الاسهم اللي ديال بورصة كازابلانكا، نشوفوا من هاد les actions اللي كاينين اللي كيبانوا لي انا، مثلا penny stocks، لانه مازال ما عندناش هاد ال concept réellement في la bourse ديال كازابلانكا، mais بحال، d'accord، كنشوفوا النقل عام كامل كتلعب ما بين 32 35، ومورا 3 ايام ضربات تقريبا. هذه دابا هاد la vidéo c'est une analyse، كنت déjà وجدت فيديو ديكم، ما تشوفوها، شوفوا juste le concept. ضربات plus 10%، d'accord، بلا حتى raison زعما économique اللي خلات انه الشركة مثلا تطلع، d'accord. كولورادو la même chose، واحد الهدوء طويل ودارت واحد le bond. ميد بيبر عام كامل وهي هابطه، موراها طلعت ب 80%، d'accord، في شهرين. Donc اسهم صغيرة كتشد الانتباه، الثمن رخيص، في حين انه الشركات الكبيرة كيبقاو الناس حاضينها. الخلعه، لانه c'est normal، و surtout الا كان عندك واحد capital صغير وحاطو كامل مثلا في الاسهم الكبار، كتقدر تقول راه الا طاحت هاد l'action مشى لي le capital كامل. ولكن هذا الشيء كيخليك انك دير استراتيجي ديال diversification، يعني الفلوس ديالك ما كتحطهمش بلاصة وحده، d'accord، واخا يكون عندك capital صغير، واخا يكون عندك capital كبير et cetera. Mais عادي انهم كل ما كيكبر ال capital ديالك، الارباح ديالك يقدو يبانو بزاف والخسائر ديالك يقدو عاوتاني يبانو بزاف، يعني عندك سيف ذو حدين، d'accord. ولكن كتبقى diversification، كتختار، كاين الاسهم les défensives اللي ما كيلعبوش بزاف، كتشوف انه هادوك خاصك يجيبوا لك les dividendes. كاين اللي كتحطهم وكتنسى انه la volatilité تلعب، ماشي مشكل، لانه عارف la stratégie ديالهم كتحط، l'évolution ديالهم غادي مزيان، donc السهم غادي يبقى يطلع في long terme، غادي يطلع مزيان، d'accord. في court terme يطلع يهبط، انت ما كتسوقش، حاضيه ضروري ولكن ما كتسوقش بزاف، d'accord. هنايا الثمن كما قلت لكم في الاول ماشي ديما مقياس، d'accord. كاين وهادو هما الناس اللي كيفكروا بهذه الطريقه، كيقول لك فيها راه غاليه، غادي نشري كليو احسن. ولكن واش كليو généralement احسن فيها؟ Non، d'accord. راه نفس المنطق، d'accord. راه سهم ب 2000 درهم يقدر يعطيك واحد ال rendement وواحد l'évolution اللي احسن من سهم ديال 20 درهم، d'accord. والسهم 20 درهم يقدر يهبط لك في النهار، d'accord، لانه 20 درهم ماشي شي حاجه، d'accord. وما توقعش انه تكون شي augmentation عاوتاني مساهم parfois كبيره. وهذا الشيء راجع لبزاف ديال الاسباب انا اللي كيبانوا ليا، d'accord، انه les personnes physiques، زعما ان عدد كبير ديال المستثمرين الصغار دخلوا السوق، d'accord. وهذا الشيء كيخلي انه التفكير العاطفي ديالهم، d'accord، واللي ما كيكونش مبني على واحد التحليل، كيكون منتشر بزاف، d'accord. وعاد لاحظنا انه مؤخرا انه الى عقلت، النسبة ديال الاشخاص المستثمرين الصغار في التداول كانت في 2024 تقريبا، في 2023 كانت 14%، d'accord، ودازت 25% في 2024. Donc كتشوف راه واحد l'évolution كبيره. وعاد l'AMMC publiات لينا، قالت لنا انه في ال trimestre الاول ديال 2025 les achats ديال المستثمرين الصغار راه وصلت تقريبا واحد 7.9 ديال المليار درهم، d'accord. وهادو des chiffres اللي vraiment كبار، لانه les comptes titres تحلوا بزاف حتى هما، راه كانوا عطاونا واحد les chiffres، انا عندي هنايا les chiffres حدايا. راه قال لك انه عدد الحسابات les comptes titres اللي تحلوا في 2024 هما 200,800، وصل زعما 200,855 comptes، d'accord. شوفوا شحال كانت في 2023، 167 181، عندنا واحد l'évolution ديال 20%. الناس اللي بغاو يشوفوا هاد les chiffres، راه نحط لكم les articles كاملين لتحت، d'accord، في ال description باش تقدروا تمشيو consulter هم. وهذا كيقدر يخلي لنا انه كاينين بزاف الناس اللي كيفكروا juste بالعاطفه، ما كيفكروش ب تحليل، ما كيفكروش ب يعني. التحليل. وهذه زعما ماشي حاجة اللي زعما spécifique البورصة ديال كازا، راه كاينين في كاع les bourses، كاملين فيهم des bulles، كاملين فيهم هاد المشاكل، d'accord. و au même temps ملي كنجيو كنشوفو انه راس المال ديال السوق اللي هو ال market cap ديالنا، فهمتي، راه وصل ل 1000 مليار ديال الدرهم في 2025، d'accord. وهذا الشيء كيخلي انه كيكون واحد le risque ديال انه small caps كيكونوا طالعين بزاف، d'accord، مقارنة مع الاساسيات ديالهم، مقارنة مع ال fondamental ديالهم. وهذا الشيء اللي كي créer لك واحد ال bubble، d'accord. وهاد ال bubble généralement، فهمتي، ملي زعما راس المال كيطلع بزاف، surtout انه شركات صغار، راه كنشوفهم كولورادو، زعما ما تشوفش شركه، والصراحة كولورادو et cetera ماشي شركات كبار، ما عندهمش des marchés اللي كي évoluer فيهم بزاف، d'accord. كيولي انه ال PER ديالهم كيكون طالع، وهذه شفناها انه كيكون ال PER généralement طالع بزاف، راه كيكون واحد red flag عندك، خاص واحد لافيرتيسمون خاص يطلع لك في دماغك انه كاينه شي حاجة ماشي تلهيه، خاصني نعرف علاش. الا كانت مثلا شي investissement، شي حاجة بحال هكا، ديك الساعة اللي نقد انني ندخل نغامر في داك l'action. وهذا الشيء راه كنت قريت واحد l'article، حتى في ميريكان كانت la même chose، ولكن كانت بحال واحد scam في ميريكان. وهذا واحد التكنيك يقدر دابا هذا الشيء راه كيقدر يخليك تخرج لواحد التكنيك اللي سميتها pump and dump، d'accord. وغادي نشوفوها ان شاء الله، d'accord، في هذا الفيديو غادي نشوفوها. donc هذه بانت لي انا انه عندنا واحد العامل ثقافي، d'accord، انه ديما كنشوفوا رخيص مزيان، فهمتي، ساهل et cetera، والغالي كتبعد منه، ما كتشوفوش اصلا parfois، d'accord. alors que الا مشيتي شتيه تقدر يبان لك احسن، و surtout كتقدر تشري des produits اللي كيبانو لك رخاص، ولكن يقدر يدوزو غير des jours، des mois ويخسر لك، alors que الا شريتي شي produit شوية غالي شوية عليه راه غادي يبقى لك مزيان، d'accord. وهاد العقلية داز généralement حتى l'investissement، d'accord. وتزاد عليها انه ضعف السيولة مثلا في ال bourse ديال كازابلانكا، les groupes فيسبوك، les groupes واتساب، اللي كيجي كيدوي لك على la bourse ولا على ال finance وهو ما عنده حتى base solide au niveau ديال ال finance، d'accord. بزاف الناس كيسمعوا، c'est juste des amis qui recommander ليه، كيقول ليه هو شري هادي شري هادي، حتى كيصدق خارج عليه، d'accord. وهنا كيوقع المشكل انه كتشوف الثمن وكتنسى القيمه، وكتقدر parfois يمشيو لك فلوس كاملين، d'accord. كاين بزاف الناس اللي مشاو لهم فلوسهم، surtout في هاد small caps، كاين اللي كيحط des montants خياليين في هاد les actions، وواحد ال mouvement صغير في داك l'action يقدر، فهمتي، يخرج عليك. الا جيتي تشوف مع les frais، مع l'action انها ما ساويه والو، فهمتي. داكشي علاش كنقول للناس بعدا داك les actions الصغار راه خاصهم واحد الدراسة اللي اكثر من ال fondamental وال technique باش تقدر تشري فيهم، لانهم ils sont risqués بزاف، d'accord. généralement ديما كيكونوا risqués بزاف، راه ايه تقدر تربح فيهم بزاف، ولكن ال risque ديالهم كبر من les actions اللي زعما ديال large cap وفهمتي mid caps، d'accord. وهنا الخطورة اللي ما كتبانش للناس بزاف، يعني كيدخلوا في اسهم صغيرة اللي كتطلع دغيا، ملي كيطيح السهم كيطيح بزاف، d'accord. و كياكل الكشف هو المستثمر الصغير، وكتولي ديك الساعة la bourse بحال كتقمر على داك l'action، d'accord. وكيخليو انه les sociétés اللي فيهم، فهمتي، les dividendes، اللي فيهم واحد l'évolution qui est stable malgré la volatilité اللي تقدر مثلا تكون في une semaine ولا شي حاجه، وكيمشيو كيجريو على اللي حاجة اللي رخيصه. وهذه راه généralement كانت حتى ملي قلبت لقيت انه كانت حتى زعما في les bourses internationales، الناس ما قالك ما بغاوش يشريو جوجل، d'accord، حيت الثمن كان غالي، ولكن الارباح دابا تقريبا كتزيد، وما يمكنش دابا شي واحد في هاد الوقيته تقول ليه جوجل واش تشري جوجل، يقول لك لا، d'accord. وهنا السهم طاب، فهمتي، les prix اللي extraordinaires، d'accord. وكاين اللي كيقول انا ضيعت، فهمتي، زعما داك l'opportunité انني نشري السهم، d'accord. وهذا الشيء كيخلينا نقولوا ان البورصة ماشي سوق ديال الخضره، d'accord. خاصك التحليل تركز على ال profit، les dettes ديالك، gouvernance ديال الشركه، business plan ديالهم، ال benchmark ديالها، d'accord. La valeur ajoutée اللي كت créer الشركه، d'accord؟ وهذا هو متلازمة ديال مطيشه، d'accord؟ كما كنعرفوا انه بعدا هادو كيكون عندهم ديما واحد le PER طالع، يعني انهم واحد les actions اللي كيكونوا الاسعار ديالهم، فهمتي، طالعين بزاف مقارنة مع الارباح ديالهم، فهمتي، اللي داك le prix ما كيكونش justifié، فهمتي، en termes réels، d'accord؟ وهنا عندي واحد l'article انا لتحت انه هادشي كان حتى في البورصة ديال الميريكان، كانت عندك pump and dump. كيفاش؟ كانوا 8 ديال les investisseurs قالك، d'accord، متابعين، d'accord، من ال SEC، d'accord؟ ال SEC هي واحد اللجنة الاوراق الماليه، d'accord؟ بحال كتقول l'AMC ديال، d'accord؟ هما c'est plus détaillé، عندهم plusieurs organisations، ما يقول انت حاول تفهمها، pour le moment هي l'AMC ديالنا، d'accord؟ ونبهات ولا كتقول، فهمتي، صيفطات des avertissements لثمانية ديال les influenceurs اللي عندهم تيك توك، ديسكورد، فهمتي، في واحد scam ديال 100 مليون دولار، d'accord؟ شنو هادو؟ كانوا عندهم des followers كبار بزاف، d'accord؟ ونصحوا انه داك ال followers قال لهم سيروا شريو في واحد الاسهم. Une fois هما شراو في داك الاسهم، الثمن طلع، لانه ما كايناش واحد la raison économique ديال علاش طلعت داك l'action، d'accord؟ ولكن عندهم هادو عندهم واحد la base ديال الناس اللي كبيرة كي investiو، d'accord؟ وقالوا لهم سيروا شريو. كاين الناس اللي ما عمرو investi، ولكن c'est juste que قال ليه داك l'influenceur سير شري، مشى شراه، d'accord؟ هادي راه حتى حنا عندنا شحال الناس كيمشيو يشريو des produits اللي ما مرخصينش، ما حتى حاجه، juste لانه واحد l'influenceur قال ليه شري، alors que داك l'influenceur مخلص على داك الاشهار، وماشي بالضرورة انه كيكون مجربو، d'accord؟ كنشوفوها بزاف انه ولاو كيدويو على les chaînes تيليجرام. الناس les chaînes تيليجرام، اول اي واحد يقول لك دوز ليا chaîne تيليجرام، عارفها نصبه، d'accord؟ يعني ال chaîne تيليجرام واحد red flag هو ولا انه طلع. نرجعو لل sujet ديالنا. Donc une fois قال لهم سيرو شريو، شراو، السهم ارتفع، d'accord؟ ال volume ديال transactions تا هو طلع، وهما يبيعوا الاسهم ديالهم بلا ما يقولوها les followers ديالهم، d'accord؟ وهاد l'opération ديالها كتسمى pump and dump، d'accord؟ وهاد les influenceurs اللي généralement ما كيكونش عندهم هادو دابا راه يكون عندهم واحد la base اللي سنين وهما كيوضوا فيها وكيوجدوها pour des opérations بحال هكا، d'accord؟ Du coup حتى نتوما ملي تكونوا في des groupes فيسبوك et cetera، groupe واتساب، مزيان شوف l'analyse، شوف كلشي، ولكن la décision finale خاصها تكون ديالك، d'accord؟ خاصك دير انت l'analyse ديالك. هذاك الشيء انا ما كنقولش لكم شريو هاد l'action ولا بيعوا هاد l'action. Généralement حتى في les commentaires، اللي كيصيفط les commentaires واش نشري هادي ولا هادي، راه كنحاول ما نجاوبوش، كنكون شوية دبلوماسي معاه، انني ما نقولش ليه واش اه ولا لا، d'accord؟ ولكن خاصو هو يمشي يقلب. وهذا الشيء هو الهدف ديال هاد les vidéos، ديال انك تفهم بعدا les bases. كاينين ديك الساعة les analyses ان شاء الله و les bases هما qui sont très avancées في la bourse ديال كازابلانكا، اللي غادي يكونوا في la formation ديالنا ان شاء الله. Formation الناس اللي عندهم شركات ولكن ما عندهمش les bases ديال la finance، d'accord؟ يعني ما كيفهموش ال comptabilité شويه، ما كيفهموش les déclarations et cetera، نحاول نشرحها لكم باش تكون انه ال comptable اللي كيكون كيدير لك les déclarations، كيوجد لك ال bilan، تعرف تشوف le résultat réel ديال الشركة et cetera. بزاف ديال الحوايج تكون فاهمهم، وهادو غيكونوا في واحد ال community ان شاء الله. اللي كتعرفوا شي plateforme مزيانه، please سيت زعما commentaire. حد الان مازال entre deux communautés، entre deux plateformes، اللي هي سكول و سميتو و سيركل. هادو deux plateformes اللي كنشوف انه نقدر ندير فيهم واحد ال communauté، لانه باتريون ماشي شي plateforme اللي قدرت الناس يشاركوا، لانه بغيت انه الناس يكونوا عندهم هما des posts، des analyses et cetera، يكونوا فيها واحد ال structure de cours اللي بشي على la personne، فهمتي؟ الانسان مازال ما فهمش في la bourse مثلا، حط ليه le cours، خصو يتبع هادي تي ي débloquer هاد ال cours، يساليه، عاد يدوز الاخر. ولكن كيبقى généralement حتى la personne خصو يكون عنده واحد الانضباط، d'accord؟ لانه يقدر يبان ليه les vidéos الاساسيين ديال. وشنو هو المازي، شنو هي la MMC، اش كدير بنك المغرب، شنو هو الفائده، شنو هو سعر الفائده، et cetera. هادو ما عندهم حتى علاقه، d'accord؟ كيبانوا لي غير théorique blabla، alors que ملي كتجي تشوف في la pratique وكدير ديك الساعة les analyses ديالك ديال ال secteur، ديال ال société، كيكونوا هادوك مهمين. راه ال secteur، الا كان الشركة خدامه في l'international، سعر الفائدة مهم، وحتى الشركات اللي في المغرب، d'accord؟ Le taux directeur c'est ديال الميريكان تا هو كيكون ديك الساعة مهم. بزاف ديال الحوايج اللي كيكونوا كيبان قدو يبانوا لك بعاد على المغرب، ولكن راه كي affectاو المغرب، كي affectاو البورصه. les événements، الحروب وداكشي حتى هما كي affectاو، لانه كيكونوا des lignes d'approvisionnement الشركات، بزاف ديال الحوايج كيقدروا يحبسوا، وهذا الشيء كيخلي البورصة soit تطلع soit تهبط، على حسب واش غادي داك l'événement غادي في صالح الشركة ولا لا، d'accord؟ donc نتمنى الحلقة تكون عجبتكم. شوية شفنا اليوم سوق الخضرة بالضبط مطيشه، d'accord؟ Mais هاد الفيديو c'est juste توعوي، d'accord؟ يعني خاصك تحضي من les groupes، من les chaînes يوتيوب، groupe فيسبوك، groupe انستغرام، تيليجرام، داكشي كامل خدا منه، فهمتي؟ خذ l'information، تعلم مزيان، فهمتي؟ شوف les avis ديالهم، شوف les analyses ديالهم مزيان، ولكن finalement خاص تبقى la décision ديالك، ما تمشيش une décision لانه واحد السيد قال لك شري هاد l'action ولا لا، d'accord؟ نتمنى الحلقة تكون عجبتكم. كما كنقول لكم ديما، الحاجة اللي زوينة partagيوها، حاجة خايبة ما تشوفوهاش اصلا. and see you soon شي épisode جديده.